शिकन का रास्ता है, हक का रास्ता, हक का रास्ता। जुड़ा हुआ है जब भी मोमिनों का इससे राबता। يسقون من رحيق مختوم إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم إن الأبرار لفي نعيم يسقون من رحيق مختوم إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك ختامه مسك ختامه مسك وفي ذلك ومزاجه من تسنيم
تسنيم عينا يشرب بها المقربون عينا يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون على الأرائك ينظرون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون بسم الله الرحمن الرحيم الحاقة ما الحاقة الحاقة
ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة بسم الله الرحمن الرحيم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي بسم الله الرحمن الرحيم يا أيتها النفس المطمئنة بسم الله الرحمن الرحيم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق الله العلي العظيم. صلوات على تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق शिकन का रास्ता है हक का रास्ता हक का रास्ता जुड़ा हुआ है जब भी मोमिनों का इससे राबता إن الأبرار لفي
إن الأبرار لفي نعيم يسقون من على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم إن